على برض النجف تربيتك النجف بعيونهم خلاها خضنا. يلا يا ولد شو سكتوا؟ يلا يا حسين، يلا يا حسين شو سكتوا؟ احنا بس سكتوا. مصطفى سعدون، مصطفى سعدون، مصطفى سعدون تعال. يلا نظوري مصطفى سعدون تعال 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 ابن عباس تعال، عليك الله تعال. مصطفى تعال يا مصطفى سعدون يجي. هذا مصطفى نظوري نظوري نظوري. حبيبي حبيبي اللاعب بتاريخ كرة القدم العراقية. عندنا علاوي، عندنا علاوي، عندنا علاوي. حودي حودي قبل يفعلها مصطفى ما يخاف مصطفى. احسن لاعب من العراق علي جاسم. الله يوفقك ان شاء الله.